فيديوهات ما نحكيلكش كارثه صرت نقطع روحي من هذه مش عشت وشفت، هذه شوف الفضيحه. الراي العام الله يحفظكم، راني محقور بس هادو عندهم النفوذ، ما حبوش يعيشوا، حبوا يرجعوني طحان وانا ما كاش كيفاش. مرحبا بكم فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا في افضل الاحوال. الفيديو هذا راح نهضروا على الاب اللي دار بلبله كبيره في الايامات هذو اللي فاتوا، والقناه هذيك اللي روجت للاب هذا بطريقه بشعه واستغلاليه مليار في المية. دوك نقول لكم استغلوه والله عليه روجوا له بهذيك الطريقه. قصوا ما فيها، قال لك الاب هذا شغل زعما لقى في التليفون تاع بنته، البنته هذه في عمرها 8 سنوات، اكدوا لي على العمر، عمرها 8 سنوات. قال لك باللي لقى فيديوهات والله المهم على بالناش واش كاين قد قال لك زعما غير اخلاقيين، وقال لك شحكت حتى وين راح نكتر روحي، ويهضر في واحد الهضره يعني لا حول ولا قوه الا بالله. هي هذه والله القنوات هذو اللي ما حبوش يحشموا ومازالوا غير يزيدوا يبارطاجيو في الحوايج اللي غريبين على المجتمع الجزائري. قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع ديروا لي لايك على قد ما تقدروا، واعطوني رايكم في التعليقات. وهذا ما كان، نبداو في صلب الموضوع. بسم الله على بركه الله. بلاتي خلاص كارثه بلاتي. اسكت ترقد ودي ما نرقدش كل يوم نبكي. مو علي تمام خلاص. لا اللهم صل على رسول الله. إنها الحلقة التي جعلتنا نرتجف خوفا وذعرا واشمئزازا. واو، اول مره في حياتي نشوف انا هذه الامور، وان شاء الله ما نزيدش نشوفهم، ان شاء الله ما نزيدش، والله ما نزيد نشوفهم ان شاء الله يا رب العالمين. ما نزيد. كيف راهم دوك هذو البنات؟ أب يكتشف فيديوهات فظيعة جعلته يتمنى الموت. كاش كيفاه كاع فيديوهات ما نحكيلكش كارثه خلاص صرت نقطع روحي من الشمس. شو شفتهم خويا يوسف لينا اللهم صل على رسول الله. من الصدمه انه تصدمت. انا في حياتي ما شفت حاجه كيما هذا، عمري ما شفت حاجه كيما هذا. استعدوا لأصعب قصة في تاريخ البرنامج. ترقبونا في العدد القادم من برنامج. راني عطيتكم الفيديو وش فيه والحكايه هذه وش فيها، والله المقاطع اللي حبوا يروجوا بهم باش يجيبوا بزاف ناس ويخلي عندهم الفضول باش يستناو الحلقه هذه اللي نورمالمون راهي تبارطاجيت البارح ولا اول البارح. حبسوها، قال لك منعوا باش ينشروا هذه الحلقه لانه له فيها كميه استفزاز المشاعر تاع الانسان، حاجه غريبه جدا. جامي تصورنا باش نشوفوا موقف ولا شغل فيديوهات كيما هكذا بهذه الجرأه. راهو بالغ في هذه الهضره تاعو ونقطع روحي. والله اعلم، احنا ما على بالناش واش كاين في القصه هذه، بصح الانسان هذا جاس اللي دارها تاع انه تروح القناه وتزيد تروح تشوه وتفضح بنتك، من المستحيل باش يكونوا عند هذو لي فيديوهات اللي راك تهدر عليهم. الله اعلم، احنا ما شفناش. كيما راك تهدر تقول للصحفي وهذيك المحاميه شغل راكم شفتوا لي فيديو، احنا ما شفناش، هما شافوا، ما على بالناش القضيه واش فيها. الانسان هذا قال لك خويا راكم ظلمتوني. دوك نعطيكم الفيديو. انا حاب نهضر على واحد الحاجه برك اللي محيرتني في الشعب تاعنا. نزلتوا تامنوا باللي الحكايات هذو اللي راهم يجيبوهم لكم، والله الناس هذو اللي راهم يجيو ثم قبلوهم انتم وتولوا تتعاطفوا معاهم، او فيقوا باللي هذا القنوات والله هذو الحصص ما عندهم حتى فايده، بالعكس راهم يدمروا في المجتمع الجزائري. من الاخر ما تقول لي لا هكذا لا راهم يعالجوا ما والو، كون عينهم صح يعالجوا، ما يجيبش يبارطاجي لك فضايح الناس ولا اسرار الناس. تمسخر بيا جاي تعالج لي موضوع بفضيحه. هذه مش عشت وشفت، هذه شوف الفضيحه، هذه اللي نعرفها انا. والاب هذا اللي جا للحصه هذه بكل قواه العقليه وجاي وشغل زعما راه متاثر. انت راك نورمال في عقلك والله ما فهمتش انا. تمسخر بيا تجي تفضح بنتك في عمرها 8 سنين. كيما راني نشوف انا بزاف ناس راهم يقول لك عندك مشكل بينك وبين مرتك، راك مطلقها وشغل انت تحوس تدي الحضانه تاع الطفله هذه باش تربيها انت، باش يدي بنته راح للقناه هذه باش يدير البلبله هذه ولا اثاره الجدل، زعما باش يسلط الضوء على الام هذه باللي ماهيش يعني اللي تقدر تربي بنتها وما تستاهلش الحضانه. دارنا بفيديو كيما هذا. والحاجه اللي راهي محيرتني اكثر في القناه هذه، دوكا القناه هذه فيها بزاف ناس يخدموا فيها اللي يجيب المعلومه، فيها اللي يجيب تصاور، فيها اللي يكتب سيناريو، فيها اللي مونطي، فيها اللي يراجع لي فيديو، فيها اللي يشوف الصوت، فيها اللي يشوف حوايج ما مش لائقين يحيوهم. كيف انتم عندكم طاقم كيما راه عندكم بزاف ناس يخدموا في القناه هذه، واحد فيكم ما توله للامر هذا وقال لهم احبسوا الحاجه مش نورمال وهذا الفيديو كنا نديروه رانا نديرو شغل بلبله كبيره. واحد ما شاف، حنا رانا نخدموا وحدنا لي فيديو نديرو وحدنا، وبعد ما نخدم الفيديو ونصوروا ونمونطيه ونقطع وندير في الاخر خلاص قبل ما نخرجوا باش نطلقوا للناس نعاود نتفرجوا خطره زوج ويا ربي ونخرجوا باش نشوف بالكش ما كاينه حاجه، بالكش ما غلط، بالكش ما كاينه حاجه مش لازم تفوت. كيف انتم عندكم بزاف ناس يخدموا ما يتولوش الامورات هذو؟ لا انتم قاصدين على هذا الشيء، وانتم من الاول قاصدين باش ديروا هذه البلبله. كنت جيتوا صح ما كمش قاصدين. ليه مازلتم مخليين هذا المقطع هذا بالذات، لا مازلتم مخليينه في التيك توك وهاو جايب لكم 3 ملايين والزايد عليه مخليينه؟ نحيوه فاصيوه. انتم الغايه تاعكم انه ديروا اثاره البلبله، اثاره الجدل. هذا ما كان، ما بيكمش انتم تعالجوا الموضوع هذا. ما تقول لي لا هذا الانسان عاقل، مادام انتم راكم تخدموا في قناه كيما هذه ومتقبلين انه تبارطاجيو حوايج كيما هذو ولا اسرار الناس كيما هذو، وتجيو تروجوا للناس الحوايج هذو وتزيدوا تقولوا لهم باللي هذا هو الواقع اللي رانا عايشينه، ما تجيش تكلحني فيها ولا ما تجيش تقنعني بها من الاخر. وكاينه واحد الحاجه اللي حيرتني، بعض الناس شغل يتعاطفوا مع هذو الحصص هذو ويقول لك او كاينين واحد
الحصص راهم يديروهم مليح وما كانش من هذه شي تحشيلي ما والو. كاينين امارات ما يفوتوش من الاخر وكنوليو للصح. كاينه دوله اللي خويا تحلك اموراتك بينك وبين مرتك ولا بينك وبين اي انسان في الارض هذه. ماشي دوك تجي للقناه هذه كاع ما تعرف المشكل تاعك للناس وتستنى في الناس تتعاطف معاك. ظل نهضر في هذه ونعاودها. لا خويا حنا ما على بالناش واش كاين بينك وبين مرتك. حنا دوكا رانا نشوفوا غير مقطع تاع اثاره الجدل باش يديروا لك الفضول باش تستنى الحلقه باش تجيب لهم تفاعل كبير. هذا ما كان. الطرف الثاني هو الام تاع الطفله هذه ولا طليقه الرجل هذا ما سمعنا حتى خبر عليها. ما سمعناش الحكايه تاعها. هذو البرامج هذو اللي راهم يديروا فيهم ما بيهمش باش يعالجوا الواقع. لا بيهم باش يفضحوا الواقع بطريقه مباشره ويزيدوا يجيبوا لك واحد الافكار مسمومه ويعودوك فيهم ويقولوا لك باللي ام كاينين في الواقع وتلقاهم باللي هما اللي راهم يبرمجوا في الجيل الجديد من الاخر. لا يعني راكم تسلطوا غير على المشاكل على كيما يقولوا الخيانه وعلى الخيانه تاع المراه ولا تاع الراجل ودوكا راكم لحقتوا وين وليتوا تسلطوا الضوء على الاطفال. تمسخر بيا 8 سنين دير لك فيديوهات شغل تمسخر بينا على بالهاش واش راهي دير. كاينين بعض من الاباء اللي يحيروني لا يمدوا تليفون لاولادهم في عمرهم 5 سنين 6 سنين حتى ل 10 سنين التليفون تاعو فيه تيك توك والتيك توك على بالكم واش فيه غير العفن والخماج والامورات اللي ماهمش ملاح. ثم يعطي له ويقعد يتفرج. هذه ماشي قال لي دوك جبتها لك من راسي لا هذه شفتها قدام عينيا. عاطي لبنو تليفون وبنو يتفرج له عادي يتفرج له في الوجه اللي نورمالمون ما يتفرجهمش وما يشوفهمش مازال صغير. هذه النقطه بالذات اللي تخلي الجيل هذا يفسد كي يكبر. ملزوم عليك انت تراقب ابنك وبنتك والتليفون من الافضل ما تمدولوش حتى يلحق لسن الرشد ويوعى على التليفون هذا كي الطفله كطفل وتفهم باللي التليفون هذا ماهوش لعبه ويا ربي ثم تمدلو. كما كاين واحد الاب قال لواحد الصحفي قال له كون ما يعودش في عمره 18 سنه ويعود مسؤول على روحه قال له ما نديرلوش تليفون. قال له كي يعود مسؤول على روحه ويدير اي غلطه يتحاسب هو. دوله كي تجي تهزو تحاسبه هو. قال له ما تجيش تحاسبني انا. حنايا نروح نشوفوا الاب هذا بعد ما شاف باللي الحصه تاعو ماهيش راح يعرضوها وحبسوها مش راح ينشروها للناس. اي ندار لهم بواحد الفيديو خفيف ظريف دوك نعت لكم واعطيوني رايكم. خوتي السلام عليكم. الله يحفظكم الله يحفظكم الله يحفظكم. قال لك الهربه للرجال منع الراي العام. الله يحفظكم. راني محقور بارطاجوا لنا غير الفيديو هذا باش يوصل لوزير العدل صوتي يوصل لوزير العدل باسكو هادو عندهم النفوذ ما حبوش يحشموا حبوا يرجعوني طحان وانا ما كاينش كيف نسمع فيك كبتي. رحمه على والديكم. بارطاجوا لنا الفيديو ما راح تخسر والو. بارطاجي هذا واش كاين. ما انا خاسرين والو. هنا بارطاجينا لك الفيديو تاعك وان شاء الله برك يلحق للسلطات اللي راك حاب توصل لهم الرساله تاعك. الفيديو هذا اللي لقيته ما لقيتش كيما نقولوا فيديوهات اخرين ولا هذا واش لقيت في التيك توك. دوكا القصه تاعك انت انا سمعنا منها مورسو اللي دار اثاره الجدل هذا كيما راه. كاين واحد الانسان نضر مانيش راح نحطو لكم واش قال لك باللي الانسان هذا قال لك ياكل الدواوات وتعدي الشر وتاع مشاكل. قال لك باش يدير حضانه هو ولا راح يدير القصه هذه ولا فبرك القصه هذه وراح زعما بالقناه هذه باش يشوه الصوره تاع مرته وتاع بنته باش يدير حضانه. دوك انت بعيدا عن كلش كنت باش تروح القناه وتهدر في بنتك اللي في عمرها 8 سنين او نزيد نقول لك حاجه كنت تعود بنتك هذه تكون في عمرها 30 سنه ما على باليش قد في عمرها كنت تكون خارجه الطريق دايره تدعي الشر اكل او ما تقدرش تجي تفضحها. هذه من الباب تاع تستر الفضيحه مش تنشرها فهمت. دوك انت راك جيت دوكا فضحت بنتك وراك هدرت في بنتك اللي في عمرها 8 سنين كما راك تقول انا الكبده تاعي كنت جيت صح تعرف قيمه الكبده تاعك انت كون صح ما تنواش حتى تخمم في هذه الفكره باش تروح للقناه كيما هذه وجيت بارطاجينا القصه تاعك هذه وزيدوا يستغلوا المقطع هذاك باش يحرك المشاعر تاعنا وزعما نستناو في الحلقه باش نتفرجوها. لا تكلحناش في هذه. اللي يعرف صح قيمه الكبده ويعرف صح قيمه ولادو اقسم بالله العلي العظيم ما ينوى باش يقيسهم والله ما ينواش باش يديرهم شغل ضحيه في النص بينه وبين مرته شغل يضحي بولادو باش هو يرضي نفسه. لا تغلطش. شوف وقع مشكل بينك وبين مرتك طلقتوا يا خويا ما تدخلوش الاولاد في النص. الاولاد هما الضحيه في النص. ثم انت راك خدمت بنتك باش تقضي المصالح الشخصيه تاعك ودوك تجي تقول لنا راهم عندهم نفوذ. ما عندهمش اخويا. كاين الدوله روح اخويا دير القضيه وتفحها للمحكمه. ما تجيش الا هنا دير لنا بلبله وما على باليش ومن بعدك كي الناس كيما راهي تنظر وتهاجمك وتولي تهضر فيك وتقول لك انت اللي ماكش مليح وانت اللي فيك يولي غيظك الحال وتولي تقول باللي راهم يحوسوا يطحنوني ما على باليش. لا ما تغلطش يا صاحبي. انت من الاول بعت بنتك من الاخر تمسخر بيا. دوك الطفله هذه كيفاش تكبر فهمني فيها حاب نفهم برك كيفاش تكبر معقده تولي دوكا تسمع الهضاير اكل. دوكا كاين بزاف اللي يعرفوش يفرزوا بين طفله صغيره وطفله كبيره وبين وحده مازالت قاصر وما تعرفش تصلحها ووحده راهي واعيه وتعرف تصلحها ومسؤوله على افعالها. دوك عادوا ما يرحموش. كاينين بزاف اللي اي حاجه يشوفوها يتيريو برك يقفوا يهضروا المهم يكتب لك تعليق يعقدك به. والطفله في عمرها 8 سنين وزيد ما عرف الا هو اللي بارطاجا والله الله اعلم ما على باليش بالك الناس لقاو فيسبوك تاعو والله ما على باليش بالك عنده تيك توك الله اعلم لقاو التصويره تاعو هو وبنته مبارطاجيها وقيت تصاور اخرين تاع بنته. كنت اللي راك تبارطاجي والله ما فهمناش حنايا من جاو تصاور هذا كيفاش حتى نوليو تبارطاجيو. ونزيدك واحد الحاجه بنتك هذه بعد ما درت لنا البلبله هذه الام تاعها خرجت لنا الشهاده تاع
تاع بنتها باللي بنتها راهي شغل متوفقه وراهي الله يبارك تجيب معدلات كبار، وسما المعدلات تاعها والسلوكيات تاعها راه ملاح. القصه هذه مازال فيها غموض كبير ومزيه ما بارطاجيتوهاش، لانه كون بارطاجيتوها على بالي باللي راح نسلكوها غاليه. وش راح نقول لك، راك حركت روحك وراك جبت البلال روحك. دوك الناس دوك تولي كي تعود انت تمشي دوك واحد ما يشم فيك وواحد ما راح يزديك شغل يدير لك قيمه بادره في بالك. انا واش راح نقول لك، ربي يصلح الاحوال بينك وبين مرتك وتنحيو عقليه تاع ديروا الاولاد هما الضحيه بيناتكم. صرا مشكل بينك وبين مرتك لحقتوا وين طلقتوا، ما ديروش الاولاد هما الضحيه. من الاخر رانا نشوفوا في هذو الكوارث هذو تاع الطلاق، شكون اللي يروح ضحيه؟ يظل الاولاد. ها الام تقول لك انا نديها وتحوس دير سبب اولاد، والراجل ثاني كيف يقول لك نديهم ويدير سبب الاولاد. شكون اللي ينظر الاولاد اللي في النص؟ هذه هي برك. هذه اللقطات اللي بارطاجيتهم وعلى بالي باللي ماكش راح تفيق لها وماكش راح تفطن وتبان لك باللي شغل انت صحيح والناس هذه كل غلطه. او يجيك واحد الوقت وين تفيق باللي انت حركت بنتك وبعت بنتك باطل، وفي الاخر ما راح تربح والو، تولي تربح غير العيب. هذه هي. لكم واحد الكلمات الاخرين برك ذوك للناس، شتوا القنوات هذو ولا الحصص هذو يرحم والديك، ما تزيدش تتفرجهم برك. هذا ما كان. ما تقول لي راهم يعالجوا، ما تقول لي لا راهم يديروا، ما تقول لي والو. هذو راهم يفسدوا لك في المجتمع وراهم يربيوا في الجيل اللي راهو جاي باللي ما يديرش الثقه وما يزوجش، والخيانه كاينه بزاف. هم لحقوا وين ولاو دخلوا لنا حتى في الاولاد. ربي يجيب الخير. الله اعلم واش راح يزيدوا يوصلوا لنا المره الجايه. لا حول ولا قوه الا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. وان شاء الله نكون وضحت لكم الصوره تاع الانسان هذا بعد ما خرج الفيديو هذاك اللي نعته لكم وراه يطالب في السلطات وقال لكم بارطاجيو الفيديو باش يلحق لهم. ان شاء الله وضحت لكم الصوره. وهذا مكان اكتبوا رايكم في التعليقات بكل صراحه. الاب هذا صحيح مش صحيح، هذا مكان. وما تنساوش بارطاجيو واكتبوا تعليقات وديروا لي لايك. وهذا مكان ونتلاقاو في فيديو جديد.